اجيت اقفل الترند واروح. باجر الترند عبارة عن سموكي. احنا حنحاول قدر الامكان بالميك اب نركز على منطقة. رطبت وجهي، هسه اجت فقرة ال primer. راح استخدم هذا ال primer من ميلا. البشرة مالتك هيجي تطلع قالب واحد، هذا السر guys. طبعا نسيت اصور، حطيت هذا ال foundation من ميلا، okay، من نفس ال brand مال ال primer، على مود بنات لا يخطط ولا يكتل. تدمجون بهالطريقة، يعني انه تطبطبوه، مو انه هيك. نحط concealer، انا راح استخدم مال ميبلين، concealer ثاني للتنويط، البلشر مال ميلا اللي يكون liquid، okay، مو ال powder، على مود يندمجون كلهم سوية. صراحة اجي من نفس ال brand اثبت منطقة تحت العيون، وهذه المنطقة اللي هي ال powder مال ميلا. الدرجة اللي انا دا استخدمها هي درجة 1. بس باعوا ال base مالتي شقد نظيف. هذه الترابيات تشوفوها على هذه المنطقة مال كسرة الجفن. على بطل اللعبة كلها اللي هو هذا الكحل. هذا الكحل guys يموت. ب highlighter ميلا راح اجيب من عنده كمية واحطها هنا. بنات حسيت الكحل الاسود وحده مو كافي، فحطيت ابيض. بما انه ال look عربي اصيل فراح احط هذا البلشر. بنات سويت مسكارا وركبت رموش وسويت حواجب وجيتكم. wow بنات اللمعة. حددت الشفة بمحدد من شي جلام. حنجيب هاي الحمرة من ميلا الدرجة 6، باعوا. ال gloss الدرجة 4 من ميلا.